اريد اسوي كبده مال الدجاج للعشاء. هاي اخذها واقطعها بدون قلوب، اقطعها يعني انظفها كامل، اثرمها فص بصل وفص فلفل واخليهن سويه. يعني قبل دقيقتين اخلي بصل ما احمسه، بس اذبله هو والفلفل، اخلي الكبده عليه، اخلي عود دارسين، ورق الغار، هيل، قرنفل، بهارات، البهارات حسب الرغبة. بالنسبة لي انا اخلي مال دجاج واخلي كاري، والملح تعرفون، الزيت هم تعرفون، وبالنسبة للبوتيتا هم حسب الرغبة. راح اقلي طماطه ويا الكبده، بوتيتا وفنجر هم اقلي. وهاي الكبده بهالصوره صارت تخبل، طريقتي كلش طيبة. فنجر، كبة جريش وليدي، هاي سلقتها وقليتها شوية.